السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أحبائي في الله، منوريني ومشرفيني ووجودكم على راسي من فوق. النهاردة بإذن الله هعمل معاكم وصفة كلنا بنحبها. مفيش بيت في مصر ما بيحبش الحلويات الشرقية. بصراحة أنا الكنافة ديت كانت بقالها فترة قوي عندي في الفريزر. فكل ما اجي اعملها اكسل او اعمل حاجة تانية. فجيت بقى بصراحة كانش عندي حاجة حلوة وانا بحب الحلويات جدا، فقررت ان انا اطلعها واعملها. يا رب يا رب الوصفة تعجبكم، وانا متأكدة ان هي هتعجبكم لانها من الوصفات الجميلة جدا والخفيفة اللي هتريحكم. بص بقى، الوصفة دي هتحتاج حاجات بسيطة جدا. لو انت عندك زي ما انا قلتلك كده، الكنافة دي عندك مثلا ببقية في الفريزر، او انت هتجيبي كنافة، حتى لو ربع كيلو كنافة هيقضيكي في الوصفة دي ان شاء الله. ومعايا كمان هنا يعني لفة جلاش اهيت، مش هحتاج غير لفة واحدة بس. وكمان هبقى محتاجة جوز هند، ده اللي عشاق جوزة الهند زيي انا بحبها جدا جدا ومن عشاقها بصراحة. وكمان هحتاج معلقتين كبار من السكر الناعم. بس مش هحتاج اكتر من كده، وهروح بقى على البوتاجاز عشان نحضر الشربات، وبعد كده نرجع نشوف هنعمل ايه. جينا هنا بقى على البوتاجاز، وهروح جاي حاطه حله كده على البوتاجاز. وعشان تعملي احلى شربات للجلاش او الكنافه، تبقي محتاجه معيار 2 كوبايه من السكر، وعليهم مج ونص من الميه. ده هيعمل لك بصوا يعني شربات حلو جدا جدا جدا. ولا هو خفيف ولا هو تقيل، هيبقى طالع مظبوط معاكي. اهم حاجة بقى دلوقتي ان انتي تحطي السكر وتحطي عليه المية وما تقلبهوش، لان التقليب هيخليه يسكر منك. وبعد 5 دقايق اول ما يغلي، تروحي جاي عصرة عليه نص ليمونة وتسيبيه 10 دقايق على البوتاجاز على نار هادية. وبعد كده تروحي مطفية عليه وحاطة نقطتين فانيليا او كيس فانيليا حسب اللي موجود عندك، عشان خاطر الفانيليا يعني ريحتها ما تطرشي، وتسيبيه بقى لحد ما يبرد. هنا بقى بتروحي جايه بقى ايه، فردة 3 ورقات جلاش فوق بعض. وما بين كل طبقة والتانية بتروحي دهنة زبدة. وبعد كده طبعا انا كده كنت هرست الكنافة، طبعا لما تطلع من الفريزر بتبقى سهل جدا جدا ان انتي تفركيها كده، بتتهرس معاكي يعني. وحطيت عليها زبدة وحطيت السكر وحطيت جوز الهند. وهبتدي بقى ان انا افردها كده على وش الجلاش بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده. تفردي على 3/4 ورقة الجلاش، والربع الاخير لا بتسيبيه فاضي عشان وانتي بتلفي يعني تعرفي تقفليه كويس وما يبقاش يطلع منها كنافة يعني وكده. بالشكل ده كده، وهتقفلي الرول كويس وتتكي عليه. وبعد كده بقى تمسكيه تقطعيه. التقطيع ده بتاعك انتي، حابه تقطعي اقل من اللي انا مقطعاه تمام، حابه بالسمك اللي انا مقطعاه برضو ده تمام يعني. وتروحي جايه موقفاها بالشكل ده في الصينيه. وطبعا الصينيه اللي انتي بتعمليها بتبقى دهنها يعني زبده قبل ما تحطي فيها الجلاش وكده. وبعد كده جبت بقى انا برضو كمان مرة اعملها تاني قدامكم. زي ما انا قلتلك تجيبي 3 طبقات من ورق الجلاش، ما بين كل طبقة وطبقة بتروحي جاية حاطة الزبدة، وتروحي جاية فرداها بالشكل دوت كويس اوي اوي على الورقة بتاعة الجلاش. وبعد كده تروحي جايبة الكنافة حطاها لحد 3/4 الورقة. وبعد كده تروحي لفة الرول وجاية مقطعه ومسوياه من الاطراف، وتروحي جاية رصاه في الصينية. طريقته سهلة جدا ومش بتاخد منك وقت. يعني بصي، حابة ان انتي في وقت كده ان انتي نفسك تاكلي حاجة حلوة، الوصفة دي بصراحة مفيش اسهل منها. في وقت بسيط جدا هتكوني عاملة احلى حلويات تاكلي منها انتي وعيالك، وبألف هنا وشفا يا رب على قلبكم. بس كده بروح جاي حطاها ومدخلاها بقى على فرن درجة حرارته 180 درجة. طبعا بقى مني الكنافة دي مش هرميها، حطيتها في الفريزر تنفع لمرة تاني. وهنا كنت خلاص طلعتها، وشها دهبي جميل. طبعا انتي فاتحة عليها الشواية وفاتحة عليها من تحت، وكل شوية تقلبيها كويس وتلفي الصينية شمال ويمين لحد ما تاخد كلها معاكي اللون اللي انتي حباه. وبعد كده بتطلعيها بقى، اول ما تطلعيها سخنة كده بتروحي جاية ساقياها من الشربات.
تمشي بقى كده عليها كلها، على كل واحدة كده وتغرقيها، يا سلام على الشربات، تحفة بجد. وهي كمان والله العظيم طعمها فوق الخيال. بتغطيها بس بصينية كده بعد ما بتسقيها لمدة 5 دقايق مش اكتر. بعد كده بقى بتروحي جاية مطلعاها، تزينيها بقى زي ما انت عايزة. انا في التزيين بتاعي يا دوب حطيت عليها بس صوص فراولة. انتي حابة تحطي عليها كريز، حابة تحطي عليها على وشها جوز الهند وكريز، تمام. حابة تحطي بصي اللي انت عايزاه. وممكن برضو تحطي مع الكنافة اللي انت هتحشي بيها برضو، تحطي معاها مكسرات، تحطي معاها زبيب، اللي انت تحبيه. الوصفة ما بتقولش لأ. بس انا بصراحة ما بحبش في الكنافة الزبيب، انا بحب فيها جوز الهند. وبالشكل كده هتكون الوصفة خلصت. يا رب يا رب تكون عجبتكم. متنسونيش في اللايك والاشتراك في القناة.